مشاهدينا الكرام، أهلا بكم ومرحبا على برنامجكم البديل الرياضي. حلقة اليوم عن اللقاء الذي جمع بملعب المسيرة الخضراء بين حسن الجرسي لكرة القدم ونظيره شهاب وجدة. هذا اللقاء برسم الجولة الأخيرة 13 من دوري الذهاب عصبة الشرق القسم الأول شطر الجنوب. وقبل الحديث عن تفاصيل هذا اللقاء، فريق الحسنية رغم الأزمة المادية الخانقة التي يعاني منها وسوء أرضية الملعب التي بها حفرا تشكل خطرا على حياة اللاعبين ومدرجا في حاجة إلى إصلاح وترميم شامل، فريق الحسنية يحتل المرتبة الأولى ب20 نقطة بفضل إرادة مكتبه المسير وطموح المدرب واللاعبين. تيفي أجرى حوارا مهما مع مدرب الفريق خالد حشلافي، والذي هو بالمناسبة يحمل دبلوما من درجة سي مصادق عليه من طرف الاتحاد الإفريقي. خالد حشلاف، انتصار اليوم 3 نقاط ثامنة، الآن كانت المرتبة الأولى ب20 نقطة. وكان الحمد لله بعد على النتيجه اللي جات بعد واحد التوقف نتاع 3 الاسابيع نتاع البطوله نتاع عصبه الشرق، وكنعرفوا على ان الفرق اللي ما كتنافسش واللاعب اللي ما كينافسش ما يمكنلوش يخوض مقابلات ولا واحد المباريات من الحجم الكبير، خاصه انا كنعرفوا يعني القسم الشرفي انه كيعتمد على اللياقه البدنيه في الدرجه الاولى، ومنين ما كيكون شي الاحتكاك فما يمكنش انك يعني دير واحد النتائج اللي هي مزيانه. والحمد لله اليوم انت كتشوف كنا مزيانين، كنا منظمين على رقعه الملعب، خلقنا فرص عديده تمكننا نسجلوا، حصلنا على 3 نقاط، كنتمناو ان شاء الله على ان القادم يكون احسن. السنه الماضيه في واحد الحوار سابق معك كنت اعتمد سياسه التشبيب، وهذه السنه كيبدو على ان السياسه اتت الاكل ديالها، والحمد لله الفريق كيأدي نتائج طيبه. والحمد لله في هذا الفضل بعدا كيرجع للمكتب المسير اللي وضع فيه الثقه السنه الفارطه، وهذا العام كيزكي الثقه ديالو فيه، والحمد لله انتم شفتوا يعني اغلب العناصر يعني السن تاعها 19 20 سنه، وهادو اللي في الاحتياط تقريبا كلهم يلا صعدوا فيها الشبان، ويعني هذا واحد النتيجه نتاع واحد العمل اللي طويل، وكنشكر المكتب على التزكيه نتاع الثقه ديالهم فيا يعني وتجديد ديال الثقه ديالهم، والامور هانتوما راه ماشيه مزيان الحمد لله، رحنا خطوه بخطوه ان شاء الله كنقتربوا من المقابله تاع السنه. بالنسبه للاعب المدافع الاوسط صاحب الشعر الطويل الحبابي اظن كيقدم مباريات كبيره في الدفاع، سمعت على انه كان مهمش وانكم اكتشفتوه بالصدفه والان كيقدم مباريات في المستوى الكبير. وهذه حكايه اخرى، فنهار جيت انا تار الانتباه نتاعي لا بالطريقه نتاع اللعب نتاعو لا بالانضباط نتاعو لا بالسلوك نتاعو، يعني وسالت الاخوان ان هذا اللاعب هذا علاش ما تعطاتلوش فرصه، قال لك اودي هذا راه يعني كيتدرب لا اقل ولا اكثر، وضعت فيه الثقه والحمد لله يعني كما يقولوا حسيت به ان عنده لمسات نتاع لاعب اللي في المستوى العالي، وخاصه ان السن ديالو مازال صغير، يعني مازال غادي يقول الكلمه نتاعو، مازال ان شاء الله مازال قادر هذا يقارع في الهوات الف، وكان نبين الاكتشافات نتاعي والحمد لله انني درت فيها الثقه وجاب الله التيسير. وسؤال اخير بالنسبه لارضيه الملعب، سبق الحسي لعبت في بركان وقدمت مستوى كبير في ملعب الشرفي اللي عشب اصطناعي، كنشوفوا الان الملعب ارضيه غير صالحه، مستودعات للاسف، المدرجات غائبه تماما، يعني واش هذا ما كيشكل لكمش عائق؟ واعتقد ان يعني الا ما كانتش البنيه التحتيه في المستوى العالي وكانت يعني الارضيه في المستوى العالي فما يمكنش نطلبوا من هاد الوليدات انهم يقدموا لنا واحد الاداء اللي هو جيد. وهذا السؤال كنت كنتمنى انكم تطرحوه للناس المسؤولين يعني على الشان الرياضي بصفه خاصه وعلى الشان تاع المدينه بصفه عامه. علاش الحاله تاع هذا الملعب يعني الا مشينا من مدينه تازه حتى لوجده كلشي الاراضي يعني كلشي الملاعب معشب شباب باستثناء مدينه جرسيف اللي مازال كننتظروا وما عرفناش السبب علاش هذا التاخر في التعشيب نتاع ارضيه الملعب. فإلا ما
ما كانش عندنا فريق قادر يقارع يعني في المستوى العالي، فما ننساوش بلي راه عندنا 50,000 ولا 60,000 شاب كتسكن في الهوامش نتاع المدن والمدينه، ومازال محتاجه يعني البنيه التحتيه على انها تمارس الرياضه. والان كنعرفوا على ان الدور نتاع الرياضه يعني في محاربه كل مظاهر الانحراف، ما فيها تعاطي المخدرات، ما فيها يعني اتباع يعني الطرق المشينه، ما فيها الحركات المتطرفه اللي كتستغل الياس نتاع هاد الشباب وبالاخص في الاحياء الهامشيه، وكتحاول انها تسترجهم لشي حوايج اللي ما كنبغيوهم لا لبلادنا ولا لمدينتنا ولا للعالم اجمع. فهذه رساله كنوجهها للمسؤولين، خصهم يهتموا بالشأن الرياضي، خصهم يهتموا بملاعب القرب، خصهم يهتموا بالفئات الصغرى. المثال تاع دوار الغياطه، دوار حمو، دوار الليل الحمريه، كاينه طاقات، كاينه مواهب شابه كتنتظر الفرصه نتاعها على انها تفجر الطاقات نتاعها، ونخليوها تفجرها في الطريق الصحيح، احسن ما يتم التربص بها. ولا قدر الله يعني اللي بغيت نقول على اننا نشتغلوا على مقاربه وقائيه وليس مقاربه علاجيه، فما نمشيوش للزجر والامن والمحاكم. اللي نشتغلوا على هاد الوليدات الصغار، نعلموهم المبادئ اللي جات من اجلها الرياضه، اللي هي التسامح، اللي هي التباري، اللي هي احترام الاخر. فالرياضه يعني مليئه بواحد المجموعه نتاع القيم المجتمعيه اللي كتسهل الاندماج يعني والانخراط نتاع الشبان في المجتمع. فهذه رساله مره اخرى يعني للسلطات المنتخبه، السلطات العموميه، على انهم يشوفوا من حال هذا الملعب ويشوفوا من حاله المدينه. فالمدينه رياضيا تعاني الكثير. وكنتمنوا ان شاء الله ان الرساله تكون وصلت وتعرف واحد الاهتمام من طرف المسؤولين، لا سيما وان المغرب ولله الحمد السنين الاخيره عرف تطور على مستوى البنيه التحتيه، على مستوى بناء الملاعب الكبرى، القاعات المغطاه، الملاعب القرب. كنتمناو مدينه جرسيف هذه الفتيه الجديده اللي صبحت اقليم انها تحظى بهذا الشرف وتعرف بناء ملعب جديد او تكسيه الملعب بمسيره خضراء بالعشب الاصطناعي. هنيئا لكم بالفوز، بالتوفيق ان شاء الله في المباريات القادمه ان شاء الله، وشكرا لكم. شكرا. شوط المباراة الأول عرف أداء مقنعا لعناصر الحسنية، تمكنوا بواسطة اللاعب منعم عطار تسجيل الهدف الأول خلال الشوط الأول، وخلقوا العديد من الفرص، أبرزها الكرة التي لمست العارضة بواسطة اللاعب عبد القادر الكحل. الشوط الثاني لم يختلف عن السابق، وتمكنت الحسنية من فرض أسلوب لعبها، الثنائيات والتمريرات القصيرة. المدرب خليل حشلان لم يهدأ له بال، وأصر على اللعب هجوميا، وقام بتغييرات أتت أكلها، خصوصا اللاعب مهدني رقم 11 في الدقيقة 25 مكان اللاعب رقم 3 عبد القادر الكحل، ليتمكن المهاجم الزئبقي والجناح السريع عبد الغني الهبزي من تسجيل هدف جميل في الدقيقة 80. وبالمناسبة أيضا أشرك خالد الشلافي كل من تداوي رقم 9 مكان المخضرم وهام مصطفى رقم 6، وكذلك اللاعب رقم 13 جودلة نور الدين مكان الهبزي. حكم المباراة ارتكب أخطاء قاتلة في حق الحسنية، ولحسن الحظ انتهت المباراة بفوز الحسنية بهدفين نظيفين ل0. أهم هذه الأخطاء طرد غير مفهوم للمدافع مربوح رقم 16، ومنح فريق شهاب وجدة ضربة جزاء خيالية تصدى لها حارس الحسنية ببراءة ليحافظ على نظافة شباكه. وبهذه النتيجة تصعد الحسنية إلى المرتبة الأولى جنبا إلى جنب مع فريق العيون الشرقية ب20 نقطة، وتنتظر الحسنية مباريات في غاية الأهمية، خصوصا الأسبوع القادم هنا بجرسيف أمام شباب بركان، وبعد هذه المباراة مواجهة نارية بالعيون أمام المتصدر الفريق المحلي لمدينة العيون الشرقية. وفي ختام هذه الحلقة أتمنى لكم أوقاتا سعيدة وفرجة ممتعة على قناتكم بديل تيفي. أترككم مع إبداعات شاب جرسيفي.
أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في مباراة دراماتيكية جمعت بين حسنية جرسيف والغريم التقليدي الفريق الوجدي، وانتهت ب2-0 لصالح الحسنية. انتصار مستحق لأن الحسنية استحوذت على الكرة أكثر من 70% بالنسبة، وكذلك بعدت أكثر من هجمة وهجمات كثيرة. ولكن الآن بالنسبة لنجم المباراة كان الحكم، لأن الحكم كان صارم وأجبد وأعطى أكثر من 5 بطاقات صفراء وبطاقة حمراء، وتحصل على ضربة جزاء بالنسبة لحكم كان رائع جدا. والآن أقول للمسؤولين بأن حسنية جرسيف لديها شباب ومواهب كثيرة، لكن أين هي الملاعب؟ أين هي التيران؟ أين هي العشب؟ أين هو الكرات؟ يا